11 وأخيرا، لاحظ هذه الأفعال الشاذة والتي أسميها أنا شواذ، وذلك لأنها غير خاضعة لأي قاعدة قياسية. hang يعلق، يتعلق. hang علق، تعلق. hang. dig يحفر، دق، حفر، دق. run يركض، يجري، يدير، ران، ركض، جرى، أدار، run. fall يسقط، fell سقط، fallen. eat يأكل، ate أو ate أكل، eaten. make يصنع، يجعل، made صنع، جعل، made. have يملك، يتناول، had ملك، تناول، had. do يفعل، يقوم به، يسوي، did فعل، قام به، سوى، done. lead يقود، led قاد، led. 114. انتبه، فعل الكينونة be ويعني يكون. ماضيه was أو were. was لو كان الفاعل مفرد أو غير معدود أو ضمير الفاعل I أنا، he هو، إنه she هي، إنها، it هو أو هي أو إنه أو إنها لغير العاقل. أو were. were لو كان الفاعل مثنى أو جمع أو ضمير الفاعل we نحن، you أنت، أنت، أنتما، أنتم، أنتن، they هم، هما، هن. والتصريف الثالث been في كل الأحوال. انتبه إلى مضارع فعل الكينونة be هو am أو is أو are. am لو كان الفاعل I am. is لو كان الفاعل مفرد أو غير معدود أو ضمير الفاعل he هو أو إنه she هي أو إنها it هو أو إنه هي أو إنها لغير العاقل. are لو كان الفاعل مثنى أو جمع أو ضمير الفاعل we نحن، you أنت، أنت، أنتما، أنتم، أنتن، they هم، هما، هن. ماضي am was. ماضي is was. ماضي are were. والتصريف الثالث في كل الأحوال لبي أو am أو is أو are هو been.